بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ازيكم يا جماعة؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. نسمي بالرحمن ونحط لايك واشتراك ونسمي كده الأول ونقول ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ حبايبي واخواتي واصدقائنا، اللهم صل على حضرة النبي. متشكرين جدا جدا على تعليقاتكم الحلوة الجميلة وكلامكم الحلو الجميل لنا. ربنا يخليكم ويديمكم نعمة في حياتنا، امين يا رب العالمين، وما نتحرمش منكم العمر كله. طبعا والدتي بتسلم عليكم يا جماعة وبتقول لي صور سلمي لها عليهم وبتقول لهم كل سنة وانتم طيبين، ومتشكرين جدا جدا على تعليقاتكم الحلوة الجميلة. طبعا والدتي يا جماعة هم اللي بوصلوا لكم الكلام الحلو اللي انتم سامعينه ده. حبينا نعمل صينية كيكة النهاردة بطريقة سهلة وبسيطة زي ما انتوا شايفين كده، ويا ما خدتش وقت. بسم الله ما شاء الله. طبعا اخواتي عايزين صينية كيكة النهاردة، ساعة ما قلت لهم اعمل لكم صينية يا جماعة كلهم وافقوا وفضلوا قالوا ايوه اعملي يا سهير. بسم الله ما شاء الله، اللهم صل على حضرة النبي. عملتها بصراحة ما خدتش اي وقت، يعني سهلة كده بسيطة على طول. يعني ايه، بناكلها بشاي او في لبن، هو حسب يعني ايه ما احنا بناكلها مع اي حاجه يعني موجوده كده. وجت برضو والدتي بتحبها، جات لي سؤال اول ما خلصت على طول وطلعتها هاتي لي بقى كوبايه لبن كده، وهاتي لي بقى ايه حته كيكه من الحلوه الجميله اللي انت عاملاها دي. قلت لها خلاص ماشي. بصراحه جبت لها كوبايه اللبن بقى وقعدت وكلت احلى كيكه. كانت مبسوطه منها جو، بتقول لي عليها جميله جدا يا سوي. قلت لها اللي انت عايزاه، هي برضو طلبت اللي انا اعمل لها واخواتي طلبوا، قلت عادي هاتوا يا جماعه وانا اعمل، انا مش يعني هاتوا وانا اعمل اللي انتوا عايزين. هم جابوا لي الطبق البيض، خدت منه البيض اللي انا عايزاه، وجابوا لي لبن وجابوا لي كل حاجه موجوده. طبعا عندي مقدار الصينيه اللي انا جايباها على قد كيلو الدقيق، وبدات اللي انا انخل الدقيق. لازم ادخله يا جماعه، ما مش بجيبه كده على طول واشتغل منه على طول، لا لازم اللي انا ادخله. رغم اللي انا بروح عند ناس بصراحه شفت بعينيا يجيبوا كيس الدقيق كده يفضوه، يا جماعه طب انخلوه، يقولوا لا ما هو نظيف، هو فيه ايه؟ طيب ما ينفعش، قالوا لا نظيف. رغم ان انا مش بطلع منه حاجه، بس لازم ان انا ندخله برضه. مش ب... مش بستعمله على طول كده، اللي انا اجيبه واعجنه في اي حاجه مثلا كوماج جراس كيكه، لا على طول احنا بندخله على طول. لازم الدقيق لما نشتريه لازم اللي احنا ندخله على طول. طبعا جبت 5 بيضات للصينيه، وجبت بيكنج باودر كيسين، وجبت محصن كيك وكيس عصير برتقال و5 فانيليا. انا ماشيه بالمقادير ده على طول. وطبعا جوزة الهند برضو عشان ارشها على وش الصينيه، وكوبايتين سكر وكوبايتين لبن ومعلقه خل طبعا عشان ريحه الزفاره بتاعه البيض او كده. دايما بحط الخل ورشه ملح صغيره كده. ليه على طول انا بستعمل اللي انا بستعمله ده على طول في صينيه الكيكه. يعني انا ما عارفش اللي انا اتعلم من حد او اشوف حد على النت اعمل زيه، لا انا زمان اتعلمت من والدتي او من صغري، انا ماشيه بالطريقه ديت على طول. ممكن اعمل حاجه زي حد وانا مش مقتنعه بيها تقوم جايه بايظه، لا يبقى انا ماشيه بالمقادير اللي انا ماشيه بيها على طول وخلاص. بسم الله ما شاء الله. شفتوا؟ ما باخدش وقت ابدا ابدا. دخلتها اهو زي ما انتم شايفين. اللهم صل على حضرة النبي. هجيب بقى الشفشق الخلاط، واول ما هبدا بقى ايه باللبن. لازم احط اللبن الاول يا جماعه، افضيه كله. بس انا مش هفضي الكوبايه كلها التانية عشان الخلاط الشفشق هيتملي وهيكب منه وهو بنضرب، لا نص الكوبايه كده. وادي كوبايتين السكر اهما، وجايبه كوبايه زيت، نصها زيت ونصها سمنه. يعني انا مش بحط الزيت كله كامل ولا بحط السمنه كلها كامله، لا دي نصها كده. برضو بضربها في الخلاط مع السكر كله مع بعضه كده، ايه خلطة كده في الخلاط. وهفضي برضو البيض، يعني البيض والسكر واللبن وكله على بعضه كده والسمنة. وهحط معاهم كيس العصير البرتقال، يعني برضه هحطه في الخلاط عشان ايه ينضرب كله مع بعض. انما المقادير التانية زي ما انتوا عارفين هتبقى ايه على الدقيق، مش بحطها في الخلاط، اللي هي البيكنج باودر والفانيليا لا انا ده كلها بفضيها على الدقيق وانا جايه بقى بستعمله بالمضرب. انما اي حاجه هتنضرب في الخلاط بفضيها كلها في الخلاط في الشفشق زي ما انتوا شايفين كده. اللهم صل على حضرة النبي. ما بتاخدش اي وقت خالص، رغم ان انا عارفه المقادير وعارفه اللي انا بعمل بيه ايه وكده بستعمله. كل حاجه كنت مجهزاها. اللهم صل على حضرة النبي. والنتيجه 100%. واحلى صينيه كيكه عملناها النهارده يا جماعه، والله كانت طعمها تحفه تحفه تحفه.
طبعا حطيت معلقة الخل، وحطيت المقادير اللي انا عايزاها، البيض واللبن والسكر والسمنة، كله في الخلاط. طبعا انا ضربته اهوت، اديته يعني ايه، ضربته مرتين كده في الخلاط، خليت السكر كله ناعم في الشفشق زي ما انتوا شايفين. اللهم صل على حضرة النبي. جبت طبعا طبق زي ما انتوا كده شايفين اهوت، وفضيت الدقيق فيه، وحطيت في البولة اللي قدامي ديت الخلطة بتاعت الكيك، عشان ايه اضربها كلها في البولة دي. اللهم صل على حضرة النبي، جميلة جدا، عسل كده. قلت ان انا افضي بقى الدقيق الاول، وبعد كده اجيب بقى ايه اللي هفضيه التاني عليه ده. كل حاجه هفضيها على الدقيق، بس لما ايه اضربها كده شويه بالمضرب. مش عارفه احط ايدي على فكره، مش عارفه اللي انا ايه اعمل حاجه بدايه، ما بعرفش انا الكلام ده، كل حاجه بالمضرب. رغم لما كانت قاعده قصادي تقول سيبي حوش المضرب ده يا سهير، ويا بنت الحلال اشتغلي بايدك احسن. طبعا امي يا جماعه عشان بتشتغل كل حاجه بايدها في الجرس والفطير والخبيز وكده، هي عايزاني يعني ايه اعملها بايديا، يعني اعمل الكيكه بايديا، اضربها بايديا كل هيد. قلت لها لا يما انا هستعمل انا بالمضرب. قالت براحتك، بس اللي انا شايفاه اعملها بايدك احسن عشان تسعفي بسرعه وتخلصي. قلت لها لا ما تخافيش، ما انا كده كده هخلص، بس لازم هو المضرب، عشان انا ما بحبش ان انا ارص ايديا في اي، بالذات الكيكه يا جماعه. مش هكدب عليكم، انا ما بحبش احط ايدي في الكيكه نهائي، ولا اضربها بايدي، هو بالمضرب ما فيش احسن منه. اللهم صل على حضرة النبي. شوفي ما بتاخدش اي وقت خالص. قلبتها كلها في بعضها، وهفضل وراها لحدية ما تلف كلها، ما يبقاش فيه دقيق باين ولا في اي حاجة. وهوريكم القوام اللي انا عايزاه هيبقوا زيه بالظبط، يعني ولا عايزاها جبسة قوي ولا مرقة قوي، يعني ايه تبقى في الوسط كده. عشان طولة ما انا بطريها شوية، مش بخليها يعني ايه جبسة خالص، بتديني احلى لون في الفرن. يعني الطلبات بتاعتها دي بتخليها ريحتها جميلة جدا، انا بحطها عليه بتخليها بقى عالية وجميلة جدا. واحلى حاجة تضرب الكيكة كويس، هتديكي قوام جميل ونتيجة حلوة جدا جدا جدا. بسم الله ما شاء الله. طبعا جبت البيكنج باودر فضيته، والفانيليا بس جوزة الهند هحطها على وش الصينية، يعني ما بحطهاش في الكيكة. على فكرة في ناس بتحطها على الكيكة فيها من جوه، يعني بتقول يا سربة برش شوية كده على الكيكة وانا بضربها في بعضها. قلت لهم لا، انا بعد ما بخلص بحطها على وش الكيكة. رغم ان اخويا السيد قال لي يا سوري انا عايز جزازة شربات وتجيبيها بدل ما تحط جوزة الهند، تبقى تحط شربات على وش الكيكه. يعني قلت له بصراحه يا سيد انا ما اكدبش عليك، انا ما اعرفش انا في الكلام ده، ليه ما جربتهاش قبل كده وما عرفش اعمل حاجه. قال لي طب عشان خاطري. قلت له خلاص يا سيدي، بس انا مش هحطها مش هحط شربات عليها قبل ما ادخلها الفرن. لا، انا بعد ما اطلعها من الفرن خالص اقوم جايبه الشربات رشه عليها رشه بسيطه كده، اللي انا ادهنها دهنه بسيطه خالص، يبقى كده. انما انا مش عارفه ادهنها وهي داخله الفرن. قال لي خلاص. قلت له اوعدك المره الجايه يا سيد اللي انت عايزه هعمله لك. انا ما رضيتش اعملها بشربات المره دي عشان امي مش عايزه بشربات. قلت له المره الجايه بقى ايه بقطعها كده، وبعد كده ايه ابقى اعمل لك بقى بشربات واللي انت هواك فيه. برضه طالب مني حلويات مهلبيه يعني، وطالب مني حاجات جميله جدا كده هعملها برضه في الخطوات اللي انا هاجي ديت اللي هعملها. بس قلت ده فيديو وده فيديو، يعني انا ما ينفعش يا سيدي اللي انا اعمل. هو كان عايزني في يوم واحد اعمل ده كله، قلت له لا، المهلبيه خليها في يوم وده في يوم، واللي انت هواك فيه كل يوم في يوم، عشان ايه تبقى حاجه كده. قال لي خلاص ماشي. طبعا انا جبت زيت ودهنت الصينيه اهوت. كنت عايزه ارش رشه دقيق كده عليها، بس انا ما رضيتش برضه المره دي. كل مره برش كده ايه بعد ما بدهنها زيت بجيب رشه دقيق بسيطه كده وارشها في الصينيه. زي ما امي معلماني يا جماعه، بس انا مرضتش مرضتش المره دي كده يعني. شفتوا عسلة، فضلت وراها لحديت ما خليتها تحفه. اللهم صل على حضرة النبي. ولا جبسه ولا اي حاجه، مظبوطه ظابطه، بسم الله ما شاء الله، عسل كده. حلوه خالص ومظبوطه جدا جدا جدا، ويجعلها بالهنا والعافيه لكل اللي ياكل منها. اللهم صل على حضرة النبي. شفت عامله ازاي؟ جميلة جدا. كانت امي قاعدة بقى قصادي كده تقول ايه العسل دي يا سور، ريحة جميلة خالص وريحة تحفة كده جميلة. هو اللي بحش انا حطيت معلقة الخل ورشة ملح بسيطة عشان ريحة الزفرة بتاعة البيض. انا مستعمل انا يعني الطريقة ديت انا ماشية بيها على طول. طبعا بعد ما انتوا شفتوا كده حطيتها في الصينية وهزيتها كويس. جبت بقى جوز الهند ورش رشة بسيطة كده عليها.
برضو بتخلي لها منظر جميل، وبتخليها تحفة وشكلها جميل جدا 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 زي ما انتوا شايفين كده. اللهم صل على حضرة النبي. شفت عاملة ازاي؟ امي بقى تقول لي يا سر رش كلها، خليها كلها جوز الهند. قلت لها لا، ده هي ريحة بسيطة، رشة بسيطة كده خالص، اللي هي ايه ما يظهرش كتير يعني، عشان مش تبقى بيضة، عشان برضو في نفس الوقت هي بتبقى بيضة يا جماعة، بس ايه ما ينفعش يعني. اه كده بقى هدخلها الفرن. انا شغلت الفرن قبل ما ادخل الصينيه ديت ب10 دقايق، عشان الفرن سخن الاول، مش بدخلها على طول كده لا. قبل ما اودي الفرن في الصينيه، قصدي في الفرن، اشغل الفرن الاول ب10 دقايق يسخن الاول كده، وبعدين ايه اودي بقى الحاجه اللي انا بعملها. اللهم صل على حضره النبي. ادي الكيكه هي طلعت، اللهم صل على حضره النبي، جميله جدا جدا جدا، عسل. اهم حاجه النتيجه يا جماعه، في الاخر ده كله اهم حاجه النتيجه. انا بدل الحاجه ناجحه وجميله جدا في ايديا، انا ببقى مبسوطه، حتى لو انا ما اكلتش منها ببقى مبسوطه برضو. اللهم صل على حضره النبي. اهم حاجه الحاجه التحفه الجميله اللي انتوا شايفينها دي. شفتوا عامله ازاي؟ الطبق الحلو ده بعد ما خلصت تصوير اديته بقى لما قدامها كده، واللي كانوا قاعدين كلوا، وجبت لهم لبن وجبت لهم شاي، قلت اللي يشرب كده واللي يشرب كده براحتكم. وبصراحة طلبوا تاني بعد الطبق ده ما اتاكل، قالوا هاتي كمان، قلت بالهنا والعافية. اللهم صل على حضرة النبي، يجعلها بالهنا والعافية لكل اللي ياكل منه. بسم الله ما شاء الله. اهو بقول لكم شوفوا يا حبايبي، احلى صينية كيك النهارده عملناها بطريقة سهلة وبسيطة.